من قال إن الكلاب وحدها هي الحيوانات التي تعرف بالوفاء. قصة غريبة شهدتها قرية السدة في محافظة إب وسط اليمن. جمل توفي صاحبه يقف في مشهد نادر لا يبارح قبره على الرغم من مرور أسبوع على وفاته، ضاربا مثلا جميلا في الوفاء. الحاج علي النعنع المعروف في قريته بحبه للحيوانات ورعايته لها توفي ودفن منذ ما يناهز الأسبوع، وبعد أن مشى جمله في جنازته مع مودعيه مكث عند القبر بالرغم من تفرق المشيعين من حوله. أحد أبناء المتوفى الذي خاف على الجمل من اللصوص قال إنه جره مع إخوته بعيدا عن قبر والدهم أكثر من مرة، لكنهم كانوا دائما يفاجؤون في اليوم التالي بعودته إلى القبر. صيحت عليه يا ولدي لا تشل الجمل، لا تلحقش الجمل، خله ويلحق لما يلحقه ويتابعه ويرجع فوق القبر. يجرح قلبه، خلى الجمل مكانه، لا تلحقه ولا الجمل يموت عليه. قبر الحاج نعنع تحول إلى مزار لأهل القرية والقرى المجاورة الذين جاءوا لالتقاط الصور للجمل الذي لا يزال يلزم مكانه في تعبير عن العلاقة الكبيرة التي كانت تجمعه بالمتوفى.